بغيتي تهلا في الباب ديال دارك؟ بني دارك اليوم دارت لكم ال pack ديال الهبال. ال pack كيتكون من 8 ديال القطع. القطعة الاولى الجلدة ديال تحت الباب، كتجي على هذا الشكل، كتلصق مع الباب، كتحبس الحشرات والغبره والماء كذلك. ال frein ديال الباب باش ما يتزدحش الباب مع الحيط. الشوافه ديال الباب كتمكننا نشوفوا شكون ورا الباب، الجودة ديالها ممتازة. الجلدة ديال الباب تقدر تدورها على الباب كامل، كتمنعه من دخول الغبرة او الحشرات او الاصوات كذلك. القفل المدفون الجودة ديالو ممتازة. الكانو اللي كيجي على هذا الشكل وكيجينا ب5 ديال المفاتيح. ال poignée في البرونز كيجينا على هذا الشكل ديال برا وديال الداخل، والجودة ديالو ممتازة. وفي الاخير عندنا سقطه sécurité في ال chromé بالسلسلة والقفل. هاد ال pack كان ب 406 درهم، حاليا فقط ب 299 درهم.